بسم الله الرحمن الرحيم. يا حليم يا كريم إياك نعبد وإياك نستعين. يا حكيم يا قديم إياك نعبد وإياك نستعين. يا بديع يا رفيع إياك نعبد وإياك نستعين. يا منيع يا سميع إياك نعبد وإياك نستعين. يا معيد يا مبيد إياك نعبد وإياك نستعين. يا مفيد يا مدبر إياك نعبد وإياك نستعين. يا كبير يا متكبر إياك نعبد وإياك نستعين. يا بعيد يا قريب إياك نعبد وإياك نستعين. يا هادي يا بادي إياك نعبد وإياك نستعين. يا مفتح الأبواب إياك نعبد وإياك نستعين. يا فاصل يا واصل إياك نعبد وإياك نستعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطراتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم عدد ما أحاط به العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله وكما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا ويرضى. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. أعوذ بعزة الله وقدرة الله وقوة الله وعظمة الله وبرهان الله وسلطان الله وكنف الله وجوار الله وأمان الله وحرز الله وصنع الله وكبرياء الله
ونظر الله وبهاء الله وجلال الله وكمال الله وجمال الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله من شر ما أجد. يا أرض ربي وربك الله. أعوذ بالله من شرك وشر ما خلق فيك وشر ما يدب عليك. وأعوذ بالله من أسد وأسود ومن الحية والعقرب ومن شر ساكن البلد ومن والد وما ولد. سمع سامع بحمد الله ونعمته وحسن بلائه. علينا ربنا صاحبنا وأفضل علينا عائذا بالله من النار. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي. وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي. وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد.